Hi. اهلا، كيفك؟ شو اخبارك؟ Hi. حياتي. كيفك؟ اهلا وسهلا. وينك تاخرتي علي؟ ما تأخرت. لا تاخرتي علي، صار كلها ساعة دقيقتين. بستناكي. حلو خاتمي؟ جنن، شو الحلاوة هاي؟ قصة شعرك؟ ايه حلوين. كثير حلو كثير. شقرتهم هون شوف. حبيت؟ اه كثير حلو. وينك ما عم تدق لي كثير؟ ما انت تعرف الشغل هيك، مش عم بفضى. دقيقة بس، دقيقتين. حبيت السوسو. دقيقة بس بدي. الو الو، حبيبي كيفك؟ شو؟ ليه؟ ليه هيك عم تحكي؟ أنا ما بحبك؟ حمودي. مين قال لك هيك؟ انت مو فيك. ايه؟ أنا عم بنطر أنا. بالحديقة قاعد أنا وأصحابي. اسمع اسمع الأغنية، اسمعي. أصحابك. ويلي ويلي يا ويلي، حبك سهرني الليل يا ليل يا ليل، ويلي ويلي يا ويلي، على بعدك دقت الويل، ويلي ويلي يا ويلي، حبك سهرني الليل يا ليل يا ليل، ويلي ويلي يا ويلي، على بعدك دقت الويل. طلعت اللي منين؟ اللي جاي من وين؟ ريحني وقول انك باقي على طول. انا بدي اياك حبيبي، والله اشتقت لك، تعبني هواك، مش عارف كيف راح اوصل لك، خليني معاك، وشو بدك مني وبعمل لك الا انساك او انسى هواك. طلعت اللي منين؟ اللي جاي من وين؟ ريحني وقول انك باقي على طول. مين هاي محمد؟ هاي ما بعرف. ها؟ ما بعرف. ما عم تحكي انت؟ ضلك هيك؟ طب ليه عم تضرب؟ طلع بالبنات؟ طب ليه دي؟ ليه عم تضرب؟ رحمة ما تمد ايدك علي، رحمة. ولك ما تمد ايدك علي، ما تمد ايدك علي. طلع بالبنات. بسرعة بسرعة. بدي اجيبه. طيب. طيب. عشان تعرف تصرخ علي انا. قومي. تصرخ علي. قومي. خلصيني. طبعا. انا ما تصرخ علي انا قدام الناس. روحي. محمود. يلا محمود. تعي شوفي بسرعة لفوق، يلا. بسرعة بسرعة.